وبيضربوا لومينا الضربه القاضيه اللي بتخليه يغمى عليه. وبعد فتره بيفوق لوشيل من الاغماء، بيلاقي 2 من فريق لومينا جنبه، وبيعرف لوشيل منهم انه مهم جدا عند لومينا، وده لانها طلبت منهم يفضلوا جنب لحد ما يفوق ويهتموا بيه، وبيخلص اليوم على كده. وتاني يوم بيتقسم فريق الفرسان لفرقتين، بينضم لوشيل في واحده منهم، وبعدها بيبداوا على طول التدريب، وبيكون الفريقين ضد بعض. وفي المره دي فريق لوشيل هو اللي بيفوز. ساعتها بتتكلم واحده من الفريق التاني، وبتكون مش مصدقه ان الفريق اللي ضدها هو اللي فاز برغم وجود لوشيل معاهم. ساعتها بتتكلم لومينا نيابه عن لوشيل، وبتقول لها لوشيل من اهم واقوى المعالجين والمغامرين اللي المدرب برود كان بيدربهم بنفسه. وبرغم ان معروف عن برود انه مدرب قوي وقاسي، الا ان لوشيل عمره ما استسلم قصاده، وكان دايما شجاع حتى لو هيخسر، وده خلاه يكتسب مهاره عاليه في وقت قصير جدا، وكل المدن تتكلم عنه. ده غير ان الكل بقى بيسميه المعالج غريب الاطوار، لانه دايما عنده عزيمه وبيستحمل الالم والتدريبات مهما كانت صعبه عشان يوصل لهدفه. ساعتها بيحس لوشيل بالاحراج من كلامها ومدحها فيه، وبيشكرها لانها دفعت عنه. وتاني يوم بينزل لوشيل المتاهه، وبيلاحظ ان مهاراته في القتال فعلا زادت عن الاول، وده اللي خلاه يوصل للدور ال20 في يوم واحد. وفي اليوم ده بيشوف لوشيل باب لاوضه شبه الاوضه اللي كان فيها الزعيم في الدور العاشر، فبيعرف ان اكيد في شخص قوي ورا الاوضه دي، وعشان كده قرر انه ما يتهورش زي المره اللي فاتت. وبيرجع الاول لكاتليا، وبيقول لها على الاوضه اللي اكتشفها، وبيسالها اذا كان وراها زومبي تاني لواحد من الكهنه اللي اختفوا. فبتقول له كاتليا انا مش عارفه ايه اللي ورا الباب، وده لان مفيش حد من المعالجين وصل للدور ال20 قبل كده. بعدها بيقرر لوشيل يرتاح قبل ما يرجع للمتاهه من تاني، لكنه للاسف مش بيلحق، وده لان واحده من فرسان فريق لومينا بتروح تصحيه، وبتعرفه بنفسها وان اسمها اليزابيث، وبتقول له انا اللي هكون مسؤوله عن تدريبك النهارده. وبالفعل بينزل لوشيل لساحه التدريب، وبيبدا المبارزه مع اليزابيث اللي بيلاحظ انها اقوى مما كان يتخيل. ومش بس كده، دي كمان بتقدر تتحرك بسرعه فائقه لدرجه ان اللي قدامها يتخيل انها اختفت من قدامه. وفعلا بيتعلم لوشيل مهارات كتير من التدريب معاها، وده بيخليه يحس انه مؤهل لدخول الاوضه اللي في المتاهه ويحارب اللي فيها. وده بالظبط اللي عمله لوشيل تاني يوم، والمره دي بيدخل الاوضه وهو واثق من نفسه ومش متوتر، وفي وقت قصير جدا بيقدر يخضع الزعيم اللي في الاوضه، وبياخد كل متعلقاته. بعد ما بيخرج لوشيل من المتاهه، بيروح مع كاتيا للحاكمه، وبيسلمها مجوهرات الزعيم، وبتقول الحاكمه انه فعلا كاهن من الكهنه اللي اختفوا من الكنيسه فجاه. ساعتها بيسالها لوشيل ايه سر المتاهه اللي محدش فهمه لحد دلوقتي، فبتحكي له الحكيمه حكايه المتاهه، وبتقول ان من مئات السنين ما كانش في متاهه تحت الكنيسه، ولكن من كتر الفساد في المدينه زادت الارواح الشريره، وهي اللي صنعت المتاهه تحت الكنيسه عشان تضيع فيها الناس وتحول ارواحهم لزومبي شرير. فبيسال لوشيل لو في طريقه لحل المتاهه والتخلص منها، وهنا بتقول له الحكيمه ما فيش حد وصل لنهايه المتاهه قبل كده، وعشان كده ما حدش عارف ايه المصير المجهول اللي ممكن يواجهه، ولا اذا كان في حل فعلا في نهايه المتاهه. فبيطلب منها لوشيل انها توفر له اسلحه ودروع الحمايه اللازمه، وبيقول لها انا قررت اكمل الرحله في المتاهه واوصل لنهايتها، واكيد هلاقي الحل اللي يقضي عليها. وده اللي بتعجب بيه الحكيمه وبتشجعه عليه، وعشان كده بتقول له من بكره هتلاقي كل الادوات اللي تحتاجها موجوده عند كاتليا. وبيخلص اليوم على كده. وتاني يوم بيروح لوشيل لنقابه المغامرين اللي في المدينه، وبتكون دي النقابه اللي متعود انه يشتري منها الماده اكس، وبيطلب من رئيس النقابه 10 براميل من الماده اكس. وقتها الكل بيكون مصدوم من الكميه اللي لوشيل بيطلبها، ومع ذلك بيكون الرئيس متاكد ان لوشيل يقدر يتصرف بحكمه مع الماده اكس، وعشان كده بيقول له انه هيوفر له كل الكميه اللي طلبها، ولكنه هيطلب منه طلب في المقابل، وبيكون الطلب هو انه يعالج المغامرين اللي في النقابه. ولكن وقتها بيرفض لوشيل وبيقول له انا اسف مش هقدر، وده لاني حاليا معالج في النقابه الرئيسيه، وده يمنعني اشتغل معالج في اي مكان تاني. ساعتها بيفكروا الرئيس بنقابه المغامرين وبرود اللي كان ليه فضل كبير انه يبقى حاليا من اقوى واشهر المعالجين في المملكه، وكلامه خلى لوشيل يفتكر حاجه مهمه وبتخطر على باله فكره هتساعدهم. وبيقول للرئيس انا اقدر اعالج المغامرين بصفتي مغامر ومسجل في نقابه المغامرين، ولكن ده هيتطلب ان اخد من كل واحد منهم عمله فضيه. فبيوافق الرئيس بدون نقاش، وبيروح فورا يجهز الماده اكس لوشيل. ساعتها بيسال لوشيل الموظفه عن سبب اصابه المغامرين، فبتقول له في وحوش من مستوى عالي في العنف والوحشيه هجمت عليهم، وده خلاهم يتصابوا كلهم اصابات خطيره، وللاسف مفيش حد منهم يقدر انه يروح يتعالج في اي عياده في المدينه، وده لان كل المعالجين اللي في العيادات تكلفتهم غاليه جدا، ولو في واحد منهم ما قدرش يدفع التكلفه هيبيعوه كعبد في مدينه تانية. فبيفهم لوشيل الحكايه، وده بيخليه يصمم اكتر انه يساعدهم. وبالفعل بيرجع الرئيس وبياخد لوشيل لساحه التدريب، وهناك بيلاقي المغامرين مصابين في كل مكان، واول ما بيشوفوا لوشيل بيعرفوا انه معالج من لبسه، وعشان كده بيهجموا عليه وبيكونوا عايزين يضربوه، وبيقول له انه ظالم وفاسد لانه مش عايز يعالجهم غير بمبلغ كبير. فبيوقفهم الرئيس وبيقول لهم ان ده مش اي معالج، ده لوشيل المعالج الزومبي اللي كل المدن بتتكلم عنه. وبيستغرب لوشيل من اللقب الغريب اللي بيقولوا عليه، وبيعرف انهم بيقولوا عليه كده لانه كان بيستحمل تدريب برود اللي مفيش اي مغامر بيقدر يستحمله. ووقتها بيبدا لوشيل بيعرفهم التعليمات، وبيقول لهم قبل ما اعالجكم لازم تعرفوا ان مش هقدر اعالجكم في كل مره بسبب ان هتعاقب لان بوقف شغل العيادات اللي في المدينه، ده غير ان مش هقدر اساعدكم غير لما اكون موجود في النقابه عشان اخد المركب اكس، وعشان كده بطلب منكم انكم تهتموا بصحتكم وما تتصابوش مره تانية. وعشان اعالجكم في 3 شروط لازم تتنفذ. الشرط الاول هو ان كل واحد فيكم يدفع عمله فضيه، والشرط الثاني هو ان لو نقابه المعالجين احتاجت لاي مساعده لازم تقدموها ليهم. اما الشرط الثالث فبيكون انكم تمنعوا تماما
لقب المعالج الزومبي، وبالفعل بيوافق كل المغامرين على طلبات لوشيل، وعشان كده بيبدا يعمل تعويذه شفاء جماعيه وبيقدر يعالج بيها كل المغامرين في مره واحده. وبيتفاجئ كل المغامرين من قوه لوشيل السحريه اللي قدرت تعالجهم كلهم في لحظات بسيطه وتشفي كل الالم اللي كانوا بيحسوا بيه، وعشان كده بيشكروه من كل قلبهم وبيفكروا سوا في لقب جديد ليه. ومن بين القاب كتير بيستقروا على لقب المعالج غريب الاطوار، واللي برضه بيتضايق لوشيل منه، لكنه بيقول انه لقب افضل من المعالج الزومبي. بعد ما بيطمن لوشيل على المغامرين بيرجع لنقابه المعالجين، وقبل ما ينزل المتاهه بيعرف كاتليا انه ممكن يغيب اسبوع فيها عشان يكتشفها، فبتطلب منه كاتليا انه ما يتهورش وانه يحافظ على حياته ويحمي نفسه، وبيوعدها لوشيل انه هيعمل كده. ولكن قبل الاسبوع ما ينتهي بتتفاجئ كاتليا بلوشيل خارج من المتاهه، وقتها بيقول لها المركب اكس خلص وعشان كده هيروح النقابه يشتري كميه جديده. وفعلا بيروح لوشيل على هناك، والمره دي كل المغامرين بيكونوا عارفينه وبيرحبوا بيه، وفي منهم اللي بيشكروا على مساعدته وانقاذه ليهم. وبيطلب لوشيل من الرئيس المركب اكس وبيديله رساله جديده عشان يوصلها لبرود واصحابه في النقابه، وبعدها بيروح يعالج المغامرين المصابين، وبعد كده بيقعد معاهم وبيسالهم لو حد يعرف اي معلومات عن برود وكل اصحابه اللي في نقابه المغامرين. فبيقول واحد منهم ان برود بقى بيضرب كل المغامرين بطريقه مكثفه ومفيش حد قادر يهرب من ايده، وواحد تاني بيقول ان جولجار بقى بيصنع وجبات من مركب اكس عشان تزود من طاقه المغامرين. اما واحد تالت فيهم بيقول ان 2 من الموظفات في النقابه هيتجوزوا. ساعتها بتصدم لوشيل وبيخمن انهم نانلا ومونيكا، وده لانهم مش بيردوا ولا على رساله واحده من اللي بيبعتها ليهم. وقتها بيتضايق لوشيل وبيفكر انهم نسيوه لدرجه ان محدش بلغه بالفرح ولا حتى عزمه. وبعدها بيرجع لوشيل النقابه مره تانيه، والمره دي بتكون كاتلي حضرت له كل الاسلحه على الادوات اللي طلبها من الحاكمه. وساعتها بتساله عن مركب اكس، فبيقول له لوشيل ده مركب سحر بشربه عشان يزود من طاقتي واقدر اقضي على كل الزومبي في اسرع وقت. ولان كاتلي ما عندهاش اي معلومات عن المركب بتقول انهم لازم يبلغوا الحاكمه ويحكوا لها عن المركب اكس. وفعلا بتاخدوا كاتلي للحاكمه وبتقول لها على المركب اللي لوشيل بيشربه، فبتطمنهم الحاكمه وبتقول لهم ده مركب موجود في الكتب الاسطوريه وكل الكتب بتتكلم عنه وعن قوه مفعوله اللي بتظهر على المغامرين، ولكن مفيش اي ابحاث اثبتت انه ممكن يضرهم. وبتعرف لوشيل انها هتبحث عن كتب بتتكلم اكتر عن المركب اكس، وبعد كده بينزل لوشيل للمتاهه عشان يكمل استكشافها. وفي الوقت ده بيلاقي كتاب في كيسه السحري بيتكلم عن المركب اكس، فبيبدا يقراه وبيعرف ان المركب اكس كان مصنوع على ايد عالم مشهور، وانه في بدايه تصنيعه كان عباره عن كبسولات ولكن مفعولها كان ضعيف، وعشان كده بيقرر العالم يصنعه على هيئه مشروب، وحتى وقتها بيفشل بسبب ريحته وطعمه السيئين. ومع ذلك مش بيستسلم العالم وبيسلمه لنقابه مغامرين في المملكه، وبيعرفوا ان المركب اكس هيكون ليه فايده في المستقبل. وبالفعل ده اللي حصل لما المغامرين بقوا بيلجأوا ليه عشان يزودوا طاقتهم. وبيفهم لوشيل طبيعه صنع المركب، وهي انها تقلل حب الانسان للافعال اللي بتقلل من طاقه جسمه زي النوم والاكل والمشاعر. وساعتها بيفكر لوشيل وبيقول انا لسه بحب الاكل وكمان بنام بشكل منتظم، وبيتصدم لما بيكتشف ان ده ممكن يكون اثر على مشاعره، والدليل انه لحد دلوقتي ما فكرش يرتبط باي بنت، ولكنه بيطمن نفسه لما بيقول انا مشغول دلوقتي في التخلص من المتاهه وعشان كده مش لاقي وقت ان احب اي بنت. وبيقرر انه اول ما يخلص من مهمه المتاهه يبحث عن بنت يحبها ويرتبط بيها. وبيعدي شهر كامل على لوشيل وهو في المتاهه بيحارب الزومبي، وفي الوقت ده بيتنقل من المستوى ال30 للمستوى ال40، وهناك بيلاقي اوضه زعيم جديد، ولكن المره دي بيحس بخوف واحساس غريب تجاه الاوضه، وعشان كده بيقرر انه ياجل دخول الاوضه ومواجهه الزعيم اللي فيها لحد ما يتاهل ليها. وبيخرج من المتاهه اخيرا بعد شهر كامل، وبيقرر انه في يوم الاجازه يروح نقابه المغامرين عشان يطمن عليهم. وقبل ما يدخل للنقابه بيتفاجئ ببنت صغيره بتشده عشان تتكلم معاه، ولكنه مش بيفهم البنت عايزه منه ايه، وده لانها مش بتعرف تتكلم. فبياخدها لوشيل معاه النقابه عشان يتفاجئ للمره الثانيه، ولكن المره دي بمونيكا ونانلا واقفين قدامه وبيرحبوا بيه. فبيفرح لوشيل انه شافهم بعد طول المده دي وبيسالهم عن السبب اللي جايين عشانه. وقبل ما يرد عليه بيجي المغامرين وبياخدوا لوشيل معاهم علشان يلحق يعالج المصابين، وفعلا بينشغل لوشيل طول اليوم في علاجهم، في نفس الوقت اللي بيحاول نانلا ومونيكا يفهموا ايه اللي الطفل عايزه تقوله ليهم، لحد ما بيعرفوا منها ان اهلها مصابين وفي خطر شديد، وعشان كده بيطلبوا من لوشيل انه يروح معاها للحي الفقير عشان يعالجهم. وبيقرروا ان هم كمان هيروحوا معاه، ولكن لوشيل بيرفض وبيقول لهم ده مكان خطر ومش هينفع تكونوا موجودين فيه. ساعتها بيتدخل الرئيس وبيقول ان هو كمان هيروح معاهم، وده بيخلي لوشيل يطمن اكتر، وعشان كده بيوافق ان نانلا ومونيكا ينضموا ليهم. وفعلا بيروحوا كلهم للحي الفقير، وبيشوف لوشيل مجموعه كبيره من الناس وهم مصابين وواقعين على الارض، وبيعرف لوشيل ان سبب اصابتهم هم قطاع الطرق اللي هجموا عليهم وضربوهم عشان يسرقوهم. وقبل ما يقول لوشيل تعويذه العلاج بيتفاجئ بواحد من المصابين بيتحرك ناحيته وهو مش في وعيه وبيطعنه بدون مقدمات، وده بيخلي لوشيل يتصدم من المفاجاه ويحس بألم شديد مكان الطعنه، وبيفتكر ان دي هتكون نهايته زي ما مات اول مره في حياته السابقه، لكنه بيقول لنفسه انا دلوقتي اتغيرت والمره دي قادر ان انقذ نفسي ومش هسمح لنفسي ان اكون ضعيف مره تانية. وعشان كده بيقول تعويذه الشفاء بسرعه وبيشفي نفسه وبيشفي كل المصابين اللي معاه، اللي لما بيفوقوا بيختفي الالم بيشكروه كلهم على المعروف اللي عمله معاهم، وبيتاسف له الشخص اللي طعنه وبيقول له انا ما كنتش في وعي وكنت بحاول احمي عيلتي من قطاع الطرق مش اكتر. فبيسامحوا لوشيل خاصه بعد ما بيعرف انه يبقى ولد الطفله اللي طلبتهم للمساعده. وبعد كده بيتفرغ لوشيل لمونيكا ونانلا، وعشان كده بيسالهم
عن سبب زيارتهم للمدينه. وقتها بيفتكر خبر زفافهم اللي سمعه من المغامرين، وعشان كده بيكون مستني منهم يعرفوه بالخبر، ولكنه بيتفاجئ لما بيعرف ان موظفتين تانيين هم اللي هيتجوزوا، وبيعرف انهم بلغوه في الجوابات اللي كانوا بيبعتوها له. فبيتصدم لوشيل، وده لان مفيش ولا جواب وصل له منهم، زي ما بيكتشف ان مفيش ولا جواب منه وصل ليهم. وهنا بيجي رئيس النقابه وبيعتذر للوشيل وبيقول له انه فعلا كان بينسى يسلم الجوابات. وقتها بيفهم لوشيل سوء التفاهم اللي حصل، وبيعرف ان نانلا ومونيكا لسه فاكرينه ومهتمين بيه. وبعدها بيسالهم لوشيل هتقعدوا كام يوم في المدينه، فبيرد عليه هنقعد 3 ايام وبعدها هنرجع لمدينتنا قبل ما تبدا تجهيزات حفل الزفاف. وعشان كده بيقرر لوشيل انه يقضي معاهم ال3 ايام دول، وبياخدهم في جوله للمدينه وكمان بيخليهم يساعدوه في علاج المغامرين لحد ما بيخلص ال3 ايام بسرعه. وبيودعهم لوشيل وهو حزين لانه هيرجع يفترق عنهم تاني، وبيوعدهم انه هيروح يزورهم في اقرب وقت. وبعدها بيرجع لوشيل لنقابه المغامرين، وهناك بيلاقي اهل الحي الفقير مستنيينه عشان يشكروه مره تانيه، وبيقولوا له بفضلك احنا بقى عندنا فرصه تانيه للحياه، ده غير ان المملكه اهتمت بينا ووفرت لنا فرصه حياه افضل. وبيعرف لوشيل من ولد الطفل انها فقدت صوتها في حادثه قديمه، وعشان كده بيقول عليها تعويذه شفاء جديده اول مره يجربها، وبيتمنى انها فعلا تساعدها وترجع لها صوتها. وهنا بتنتهي اجازه لوشيل، وعشان كده بيرجع لنقابه المعالجين الرئيسيه. وبمجرد ما بيوصل للنقابه بيلاقي لومينا في انتظاره، وبتقول له بقالك كتير بعيد عن تدريب المبارزه والنهارده جه وقت التدريب. وفعلا بتبدا التدريب مع لوشيل اللي بتلاحظ تحسن كبير جدا في مهاراته، لدرجه ان لاول مره لوشيل يهاجمها وفعلا بتخاف منه وتتفاجئ من هجومه، وده بيخليها تعجب بيه وبتقول له انت فعلا طورت من نفسك. وبيخلص اليوم على كده، وتاني يوم بيقرر لوشيل انه ينزل للمتاهه من تاني. وقبل ما ينزل بيعدي على كاتليا وبيلاقي معاها رساله من لومينا، ولما بيفتح الرساله بيلاقي لومينا بتقول له انت دلوقتي مؤهل لانك تفتح اوضه الدور ال40، ولكن قبلها لازم تعرف ان الزعيم اللي فيها هو اقوى روح شريره هتقابلها في المتاهه، وعشان كده لازم تكون شجاع وتواجهه بكل قوتك. ورساله لومينا بتشجع لوشيل وبتخليه ياخد كل احتياطاته قبل ما يدخل الاوضه. بتيجي لحظه المواجهه وبيتقابل لوشيل مع زعيم الدور ال40، واللي فعلا بيكون اكبر واقوى من اي روح شريره شافها لوشيل من بدايه دخوله المتاهه. وبيبدا لوشيل انه يهاجمه. في البدايه بيستخدم السحر لكنه بيفشل، فبيستخدم المبارزه وبرضه بيفشل قصاد قوه الزعيم، وده اللي بيخلي لوشيل يحس انه في خطر، وعشان كده بيحمي نفسه وسط براميل المركب اكس اللي الزعيم بيرفض يقرب منها بسبب ريحتها السيئه. وبيفضل لوشيل محاوط نفسه بالبراميل لمده اسبوع، وطول الاسبوع ده الزعيم حواليه مش بيتحرك دقيقه، وحتى لوشيل عقله مش بيتوقف دقيقه عن التفكير في حل المشكله اللي هو فيها، لدرجه انه في يوم بيستسلم وبيقول انا هستنى الموت في اي لحظه. ولكن بعدها بيفتكر ذكرياته مع اصحابه والمغامرين، وبيفتكر ان في ناس كتير بتحبه وانه لازم يعيش عشانهم، وده اللي خلاه يرجع يتشجع تاني. والمره دي بيهجم على الزعيم بكل قوته وبدون ما يتردد لحظه، وبيقدر انه يفصل راسه عن جسمه، وساعتها بيقضي فعلا على الروح الشريره اللي بتتحبس في حجر كريم، وبيختفي هيكل الزعيم تماما، لكن بيظهر مكانه كتاب كبير من كتب السحر، فبياخده لوشيل معاه. وبيقرر انه يخرج من المتاهه اليوم ده، ولكن الغريب ان الباب مش بيرضى يفتح نهائي. وفجاه بيلاقي لوشيل نفسه محبوس في المتاهه، ومفيش قدامه اي حل غير انه يكمل وينزل باقي الادوار. وفعلا ده اللي بيعمله لوشيل، وبيبدا يعدي من دور ورا التاني. وفي يوم بيحارب الزومبي ويواجههم، وفي يوم تاني بيهرب منهم وهو محاوط نفسه ببرميل مركب اكس عشان يبعدهم عنه. وبيستمر الحال على كده لحد ما بيلاقي لوشيل نفسه وصل للدور ال50 في المتاهه، وفي الدور ال50 بيلاقي اوضه كمان، والمره دي بيكون خايف فعلا انه يدخلها، وعشان كده بيقعد قدامها لوقت طويل جدا يتدرب على تعويذه اقوى من تعويذه التطهير اسمها تعويذه الملاذ. وبيعدي الوقت على لوشيل لدرجه انه بيكون بقاله 6 شهور كاملين في المتاهه، وساعتها بيكون خلاص اخر اكل معاه خلص. وقتها بيفكر لوشيل انه خلاص هيموت، وعشان كده بيقول انا بواجه الموت من الجهتين، وبما اني هموت من قله الاكل او هموت بسبب الوحش اللي في الاوضه 50، يبقى اختار الشجاعه واموت بسبب مواجهه الوحش. وفعلا بيفتح لوشيل باب الاوضه 50 عشان يتفاجئ المره دي بملك المتاهه قدامه، وبتكون دي اقدم واقوى روح شريره في المتاهه كلها. وساعتها بيستخدم لوشيل سحر التطهير عشان يقضي عليه، ولكن للاسف بتكون التعويذه ضعيفه ضد قوه الملك، فبيشرب لوشيل مركب تعزيز قوه السحر، وبيقرر انه يطبق تعويذه الملاذ لاول مره. وبالفعل بيطبق لوشيل التعويذه، وعلى غير المتوقع التعويذه بتكون قويه جدا لدرجه انها بتقضي على الملك بقوته الجباره بكل سهوله. وبيختفي الملك وبيظهر مكانه كتاب السحر المحرم، فبياخده لوشيل معاه وبيقول انا لازم اوريه الحاكمه. ولما بيجي لوشيل يخرج من المتاهه بيتفاجئ بباب سحر تاني بيظهر من العدم، فبيتملك الفضول من لوشيل وبيدخل من الباب عشان يشوف ايه موجود وراه، عشان يتفاجئ وقتها بوجود تنين ضخم في اوضه واسعه جدا. وبيلاحظ ان التنين كانه مريض انه مصاب، وعشان كده بيستخدم سحر الشفاء عشان يعالجه. وفعلا التعوذه بتنجح، وبيتفاجئ لوشيل بقوه التنين بترجع له من تاني، وده بيخلي لوشيل خايف وعايز يهرب. لكن الغريب ان التنين بيكلمه وبيطمنه لما بيقول له انه مش هيأذيه، بل وكمان بيشكره لانه ساعده. ومش بس كده، ده بيقدم له كنز كبير جدا وبيقول له ان ده مكافأة ليه، وده بيخلي لوشيل يطمن شويه. وعشان كده بيسأل التنين انت ليه موجود هنا، فبيقول له التنين ده اخر دور في المتاهه، وان من بعدي مفيش اي وحوش او زومبي تانيين. وبيحكي له التنين حكايته، وبيقول له في كاهن فاسد سلسلني بتعوذه محرمه، وبسبب التعوذه دي انا اتحبست هنا مئات السنين، ولان مفيش ولا معالج قدر يوصل لهنا قبل كده
محدش يعرف بوجودي. وبيلاحظ التنين ان لوشيل مش مهتم بالكنز ولا فكر ياخده برغم ان من حقه، عشان كده انا هساعدك وهحميك بروحي حتى بعد ما اموت. ولكن قبلها عايز اقول لك على حاجه، وهي ان في شيطان قوي هيتولد بعد 40 سنه، وقوه الشيطان دي مفيش حد يقدر يقف قدامها، وعشان كده لازم تاخدوا كل احتياطاتكم قبل المملكه ما تتدمر. وبعدها بيقول له وعدني انك تستخدم قوتك في الخير وتساعد كل التنانين اللي محتاجين مساعده. فبيوعدوا لوشيل بكده وبيطمنوا انه هيفضل معالج صالح وعمره ما هيتغير. وهنا بتختفي روح التنين، ولكن بيظهر مكانه درع ورمح وبياخدهم لوشيل. وفجاه بيلاقي لوشيل نفسه اتنقل بطريقه سحريه من المتاهه لنقابه المعالجين، واول حاجه بيعملها هو انه بيروح لكاتليا اللي اول ما بتشوفه بتجري عليه وهي بتعيط ومصدومه، وبتقول له انا مش مصدقه انك لسه عايش، ده كل اللي في المملكه فكروا انك اتقتلت بسبب اختفائك في المتاهه لمده طويله جدا. وبعدها بتاخده بسرعه عشان تعرف الباقي ان لوشيل رجع وكمان سليم. وقتها بيتفاجئ لوشيل ان حتى برود وكل مغامرينه موجودين في النقابه من مده بعد ما اختفت كل اخباره، ده غير المواطنين اللي بيكونوا عاملين مظاهرات ومفكرين ان النقابه اللي اتخلصت من لوشيل لانه بيساعد الفقراء. اما برود اللي اول ما بيشوف لوشيل فبيحضنه بفرحه وبيطمن اخيرا عليه، وبعد كده بيطمن لوشيل باقي الشعب عليه وبيعرفهم انه بخير. وبعدها بيقرر برود انه يرجع لمدينته من تاني، وبيطلب من لوشيل انه يهتم لنفسه وما يعرضهاش للخطر. وبيودعوا لوشيل والدموع في عينه، وبيوعده انه اول ما يخلص مهمته في النقابه الرئيسيه هيرجع لهم من تاني في نقابه المغامرين. وبيديله لوشيل رسالتين يسلمهم لنانلا ومونيكا. وبعدها بيروح لوشيل مع كاتليا ولومينا علشان يقابلوا الحاكمه اللي بترتاح لما بتعرف ان لوشيل لسه عايش، وبتساله ايه اللي حصل معاك في الست شهور دول في المتاهه. فبيبدا لوشيل يحكي لها كل اللي مر بيه وكل الزومبي اللي شافهم وقضى عليهم، وبيعرفهم انه خلاص قضى على المتاهه وما بقاش ليها وجود. وبعدها بيقول لها انه محتاجه في امر ضروري ما يثقش في حد انه يعرفه غير هي ولومينا وكاتليا، وعشان كده بتطلب من الحاكمه من كل الموجودين في القاعه انهم يخرجوا. وساعتها بيبدا يحكي لها لوشيل عن التنين اللي قابله بعد الدور ال50، وعن الكلام اللي قاله عن الشيطان اللي هيتولد بعد 40 سنه. فبتقول الحاكمه ان ده كلام مهم جدا، وبتقرر انها لازم تبحث ورا مصدره. وبعد كل ده بيقول لوشيل انا قضيت على اسطوره المتاهه، ده غير اني طهرتها من كل الزومبي والارواح الشريره اللي فيها لوحدي، ومع ذلك لسه في مستوى السحر الاول برغم ان مستوى قوته ومهارته القتاليه زاد بشكل جنوني. وهنا بتفاجئوا الحاكمه لما بتقول له انا بحثت في موضوع المركب اكس وعرفت ان من اثاره الجانبيه هو انه بيثبت مستوى السحر ومش بيزوده. وقتها بيتصدم لوشيل لما بيعرف انه عشان يزود مستوى سحره لازم يتخلى عن المركب اكس، وده اللي بيخليه حزين. واخيرا بينتهي اليوم اللي كان مليان كل مفاجآت. وتاني يوم بتوفي الحاكمه بوعدها وبتقدم ترقيه كبيره لوشيل. ومش بس كده، دي بتعينه قدام كل المعالجين انه رئيس النقابه الجديد، وان كل القرارات اللي هياخدها تتنفذ لانها اكيد هتكون في مصلحه الكل. وبرغم ان لوشيل بيكون متوتر الا انه بيخرج قدام كل المعالجين عشان يقول كلمته، وبيقول لهم احنا لازم نحط قوانين جديده نراعي فيها الناس الفقيره اللي مش بتقدر تدفع فلوس العلاج، لان مهمتنا الاساسيه هي اننا نساعدهم بقوتنا المميزه. فبيتفق الكل مع لوشيل وبيقرروا انهم يغيروا القوانين. وفي اللحظه دي بيحس لوشيل ان فعلا حياته اتغيرت، وبيفتكر حياته القديمه ايام ما كان ضعيف ملوش اي فايده. لكن دلوقتي وفي فرصته الجديده للحياه هيقدر انه يحقق انجازات كتيره يساعد بيها كل اللي حواليه، وده بين شخصيته الحقيقيه اللي بتتميز بالقوه والتسامح. وبينتهي المسلسل، وبكده بيخلص مسلسلنا النهارده. ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس علشان توصلك كل اشعاراتنا. ولو عجبك المسلسل قول لنا رايك في التعليقات. سلام.